أنا ما عاد فيني كفي، فقررت أني أستقيل. رح أترك لكم محلي، تفضلوا خدوه واعملوا اللي بدكم إياه فيه. عندي أشياء تانية لازم أعملها. بدي أعمل عيلة، بدي أعيش. أنا قررت أستقيل من شان أعيش. كتير شغلتين ما بيشبهوا بعض، إيه بعد عن بعض. مشان هيك يا بدي أستقيل وبعيش، يا ما بستقيل وبتعرفوا شو بصير. بدي بلش حياتي من جديد. ومشوار الألف ببلش بخطوة. هي اسمها خطوة الجمعة.